تقعد هون؟ حاجة والله هلكت غسيل، لسه كل شوي والثانية بتشلع. حرام عليك ارحمني، ما بكفي المي بالقطارة ودواء الغسيل بالقطارة والغسالة منزوعة. خلص وحياة عينك هانت، بكره رح اربح بطولة الجمهورية بوزن الريشة واشتري لك احلى غسالة اوتوماتيك. شي بضحك على الوعد يا كمون، قد ايه صار لك واعدني؟ 3 بطولات ما ربحت ولا جولة، لك أنا مو زعلانة على حالي، زعلانة عليك. ليش مو الحق عليكي؟ مو انت عم تطعميني اكل كله دهون، شلون بدي انافس بوزن الريشة؟ هلا هذا اللي طلع معك؟ لكن شو بيطلع معي؟ اي خلص خلص روح من وشي. ايه رايح من وشي، انت روحي. على قلبك. الله! جاري يا جاري، جاري يا جاري، جاري يا جاري. شلونك جار؟ الحمد لله الحمد لله جار، الله يطول عمرك. الله لك جار يستر عرضك، يعني انا كم مرة قلت لكم انه بس تتدربوا لك جار، يعني سكوا الباب ولا دوختونا مشان النبي جار. ولك شوف يا جار، شوف شو نساوي؟ بعدين هانت هانت، خلص كلها كم يوم بتصير البطولة، رح شارك أنا بوزن الريشة، أنت بس ادعي لي. الله يوفقك لك جار، حسبت لي روح لبطولة جاي من بطولة، الله يستر حريماتك وتيجي آكل قتلة دايق وعيونك مبجبجة وطالع الطشي، لا بوزن الدبابة زبطان ولا بوزن البرغشة زبطان. خلصنا بقى كرمال النبي بقى، خلصنا القصة، والله دوختوا الحارة لك جار. لكن هيك عملوا فيني، كسروا مقاديفي انتوا على الحارة، حرام واحد يوقف معي. ما ليكون نسيم حميد وين صار؟ مين هذا نسيم حميد دخلك؟ جار هذا ملاكم اصله يمني. ايوه، بس هلا هو بريطانيا. إيه؟ شارك بوزن الريشة. إيه؟ واخذ بطولة العالم. والله عم يلعب بملايين دولارات لعب هلا. ايوه، إيه روح لعنده دخيلك وخلص، الله يساعدك، روح لعنده. إيه رايح. إيه روح. رايح جار، رايح جاري. لا تاخذيني مشان الله فهميه، بس عم بحاول عم مثله هيك، هي شلون بيهرب هو، بيهرب عم اجت فيكي. بس ليك شو بساوي؟ ليكي ليكي ليك بضل عامل هيك، بعدين بس انا هي هي شلون بيعملها هو؟ لفها لف، هي انا ما عم تزبط، في شي هون بطق عندي، بس هو بيكون هيك. ليك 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 شلون ولا عم شلون؟ خلصنا بقى، شيلوا لهالفيلم، صرنا شايفينه 100 مرة. لك فهمية؟ لاحظتي هالزلمة شو خطير؟ ما بيحمي وشه، ما بيعمل هيك مثل الملاكمين كلهم، تلاقيه دايما فارد هيك. وانت كمان ما بتحمي وشك. لك ما انا بدي اعمل مثله، شو بدي اعمل وشي؟ هي دائما اصلا انا بحارب مثل نسيم حميد لانه لورا هيك وبهرب، بهرب من الضربة وبناوله اياها. هلا شو الفائدة؟ الواحد ما يحمي وشه ويرجع مدمى ومورم. بالله العظيم ما كل العالم بتتدمى، في ملاكم ما بياكل بوكس؟ شو يعني نازل من السما؟ انا اجباري بدي اكل لي بوكس من هون، بوكس من هون، ضربه من هون، انجرح هيك انجرح هيك، طبيعي. ايه بس شو الفائدة؟ المهم انك تحمي وشك، مو المهم انك بس تقلد وسيم مدري شو. لا الافضل هي طريقة نسيم حميد، ضل واحد فلتان، جزعة فلتان وايديه فلتانين ورجليه فلتانين، المناورة تصير بالجزع وبالرجلين. ربحان الزلمة 35 مباراة بهي الطريقة، بدي استخدمها نفسها، وانت خليكي بالفاصوليا احسن لك. اخ يا خوفي، يا خوفي يصير معك ارتجاج مخ من ورا هالكوسة. ليش انا لو ما معي ارتجاج دماغ كنت تزوجتك؟ ايه روح عني، روح. مزح مزح. فهمية فهمية، شو رايك تروحي تحضري معي مباراة؟ بتشجعيني على النهائيات، بقوى بجوز اربح وجيب لك الغسالة الاوتوماتيك. خلصنا سلام، بلا قلة عقل، ماني مستعدة اروح شوف جوزي عم ياكل قتلة، بعدين والله ماني قدرانة، ايدي كثير كثير عم توجعني من عك الغسيل. خلص روح عني، بدي اروح اساوي طبخة. هلا هيك ما بتروحي معي؟ لك دائما كسري مقاديفي، دائما. ارجيني. ولك حاجة تعيط، حاجة تعيط، بدي أعرف أطبخ. فوتي اطبخي، فوتي. ليه جار؟ صلي على النبي، صلي. يا لطيف. يا روح جار، ذبحتني، الله يستر عرضك. شلونك جار؟ أهلين. عندك بصل؟ عندي بصل. ادينا 5 كيلو. شو شايف لي خطر شي؟ طب راسي. مدبر لك راسي، بس دوب عندي خلاتي مشان الله. أوف، شو بدك قلت لي؟ راسين بصل جار. دقيقة نجيب له بصل، دقيقة. يلا على راسي. العمى، شو هالعلقه هي؟ ترك الدنيا. جار. شو هالمجنون هاد؟ السلام عليكم ابو رباح. اهلين سند، شرف شرف، فوت سند. لا الله يخليك مستعجل، حط لي ب 15 ليرة فلافل اتسلى فيهم على الطريق. تقرا عينك لوين يا موي؟ والله اليوم عندي بطولة الجمهورية بالملاكمة، ادعي لنا بركي الله يوفقنا. يخرب بيت قلبك، ملينا من كل ما دعيناك، بعدين شو حالك بشي مباراة؟ إذا ما قد المباراة ليش عم تناكي؟ لا قد وقدود أنا، وبكره بنشوف. اعطيني فلافل، اعطيني اياهم. هلا بعدين عنده بطولة، بياكل فلافل، بياكل لحمة، بياكل شاش، بلا. لا تعطيني خلصني. اوه والله ابطال والله، شو بنا سنة والله بعرفك. إيه. مصاري معك خير الله، ما تاكل لحمة، عم فلافل فلافل، ولي على قلبك شو كحتة، وخذ هي اثنين لأنه عندك بطولة على حسابي يا دوب. يخرب بيت قلبك شو بتلعي. بطولة. هلا سمعت لساتك عم تشتغل على السيرفيس يا حبيب قلبي. هلا انا بدي لاكم شوفير سيرفيس ولا ملاكم محترف؟ والله تبهدلت بطولة الجمهورية. لك حبيبي هيك بطولات بدها واحد متفرغ محترف يتدرب له كل يوم 3 ساعات، غذاء مناسب، مدرب خاص، مو شوفير سيرفيس. على كل وينك؟ إذا حسيت حالك هيك انعصيت مني قسر وزني هيك، أنا بريحك ولا يهمك. صحيح أنا شوفير سيرفيس وباكل حمص وفول وفلافل وماني متفرغ، بس لما نكون بالكراج وناقصني راكب لأمشي بمد راسي من الشباك وبنادي صوت واحد، لك علي الحلال الراكب اللي بيكون طالع على حمص بدور وبيطلع معي من خوفه، بصرخ في صوت جامعة برامكة برامكة جامعة جامعة برامكة. هلا بتشوفي شلون بدي اهري لك يا مشان تعرفي بس انه جوزك هو الوحيد اللي بيستحق بطولة الجمهورية بوزن الريشة. حبيبي سند دخيل عينك شوي شوي عليه، اخطي يمكن يكون عنده اولاد، بعدين نحن ما بدنا من كل هالشغلة غير الغسالة الاوتوماتيك. هلا انت جاي مشان تشجعيني ولا جاي مشان الغسالة؟ بدك الصراحة؟ بعرف، قولي انه مشان الغسالة. ايه مشان الغسالة، والله هلكتني ايدي، يعني هذا التهاب الاربطة ما عم يفارقني من كثر عك الغسيل. طيب ارحمني حرام، قد ايه صار لي صابرة بدي غسالة. لك خلصنا بقى، جاي لهون تنقي فوق راسي، خلينا نعرف نلعب هلا. حاضر حاضر. بوكس. ستوب. بوكس. ستوب. برافو عليك، لك ما خليته يطولك. شفتي؟ لسه ما عملت شيء. هلا عم تعبه انا مشان دوخه، بعدين بدي اخلعه بوكس اصرعه صرع جيبه مناط الارض. الله يرضى عليك يا سند، لا تأذيه، لا تضره، نحن ما بدنا الا الغسالة الاوتوماتيك مثل ما قلت لك. خلاص انت ولا يهمك، كل همك بس غسالة اوتوماتيك، ما همك البطولة لكان. ايه لكان. لك يا سند، قوم قوم، لك قوم احمي راسك، بلا نسيم حميد انساني. لا، المهم الغسالة، شو الغسالة؟ يلا تحت على قلك، لا دفشك دفشك، روح. لك مو قلت لك، مو قلت لك احمي وشك؟ لك شلون بدي احميه؟ انا بعرف بلعب هيك بهي الطريقة، هو بعدين دشر مثل السيرفيس، ما شفتيه؟ ايه شورب سيرفيسك انت الثاني. قلت لك ما بعرف، ما بعرف غير هيك انا. بدي الغسالة، شو؟ بدي الغسالة سنات. Stop! KO! سنات، سنات، مشان الله يا سنات، شو صار لك؟ الغسالة مين بده يجيب لي اياها؟ سنات. لا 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 دخيل. وين صرنا، وين صرنا فهمية؟ الحمد لله طلعنا لبرات الصالة، هي أهم شيء. ما بعرف هيك عيوني مدري شو بهم بلط. خرجيني. شوفي لي اياهم. يي والله كثير حمر، يعني ان شاء الله امشي امشي. كثير كثير حمر. خرجيني. اي والله يعني حمر شوي كثير، يعني كثير كثير. يعني ما فيهم ولا شوية عسلي؟ ارجيني. يعني هو بدك تدور لحتى تلاقي العسل يا سند، هيك ما بلاقي. يلا يلا عمره ما يتلاقى، يلا حمار العين احسن من سواد الوش. امشي. وين نروح هلا؟ لك نلاقي لنا شي بطيخه توصلنا على البيت، نروح على السرفيس. إذا ما بدك ياني وصله، وصلي حضرتك. كل الحق عليك يا أمي. هاي كانت تقول اعمل منيح وكب البحر، هاي آخرة المنيح. لك أي منيح هاد، أي منيح؟ ولك أنت ما عرفتي شو صار بغرفة التحماية قبل المباراة؟ شو صار؟ لك آخرك حاجتك بشيني، واجى لعندي هذا صالح وصار يترجاني ودخل علي مشان ما أذيه. ايه. وتعرف اني بدي العب طريقة نسيم حميد، ارتعب مات من خوفه، اجى لعندي ركع ومسكني من ركبي وصار يهزني. لك حاج انت. قال لي دخيل عرضك، داخل على عرضك يا سند لا تأذيني، والله عندي اولاد انا. قلت انا قلت له مو مشكلة خلص، لعبك من بعيد لبعيد ما راح اذيك. يخرب بيته شو عمل فيني، اخذني غدر يا فهمية. الله الله على الظالم، الله. اي والله يا رب دخلك، دخلك يا رب دعوة مظلوم، إلهي تجي مقطورة تخلع هو وسرفيسه، تطيره 20 متر بالجو ويضل يقلب يجي قدام مقطورة تانية تخلعه وتفرمه فرم، تطلع كل قطعة من جسمه قد راس العصفور. لك جمع برامكة، جمع برامكة. فهمية؟ نعم. كأني بعرفه لهذا الصوت. مزبوط بتعرفه لهذا الصوت. لك وين نازلين؟ وين نازلين؟ نزلنا هون معلم. تعال تعال سند. ملاكم محترف ومتفرغ وساكن بنفس الشو. لك هذا هو البطيخ صالح؟ بلا هذا هو البطيخ صالح. بعد شوفي لي اياه. ايه ما عاد كثير راح. يعني ما عاد يسمع؟ لا لا ما عاد يسمع اصلا، ضجه كثير. ولك الله يلعنك يا واطي يا كلب، ولك يا جبان عم تستعوي هون. كنت فرجيني حالك هنيك محل بيت ملاكمة. سند خلاص. ولك إذا رجال رجع. خلاص سند. الله يلعن الجبان وعيشته. ايه والله لك الله يلعن الجبان وعيشته. امشي لقلي. امشي. لك وين رحت؟ تعا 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 من هون من هون، خذ امسك الشنطة. ليش فلتيني لحالي؟ لا تاخذني. معك ايدين انا، ويلي ايدي، ويلي انت، ويلي. كأنه مو على البيت اخذتينا. لك خلص امشي امشي، امنت بالله على هالنهار. الله يمرق هالنهار بقى على خير. لك خير خير خير. نسيم حميد شو خسرت البطولة؟ طبعا بدي اخسر البطولة، لكن من ورا السماء تبعك بالفلافل. انا اقول لك لا تكتر سماء وانت بتكتر وبتغرق لي اياهم. هلا من ورا السماء تبعي خسرت البطولة؟ مش هي الخلطة، خذ غيرها. آمنا وصدقنا انت مورم لانك خسرت البطولة. فهمية خانم ليش مدمعة؟ انا ما لا مو من شيء، من كثر المعجبين اللي كفتوا يهنوا جوزي بهالبطولة الرائعة. عم تمسخري علي كمان قدام العالم؟ لك ما عم بتمسخر عليك، ما عم بتمسخر عليك، لك ما عم بتمسخر على عليك. كل يوم هون حسابك حسابك بعدين امشي. يلا والله امشي. العظيم يا فهمية. علينا ان شاء الله. يا اخ عيني. وين رايح؟ لك من هون، لك من هون، من هون، من هون، من هون، ولي علينا ان شاء الله. يا ابوكي مو اصلا تركتيني هيك؟ لا هي انا قصدا اتركها. والله انه قصدا. الغسالة اوتوماتيك ما عم تقدر تجيب لها لمرتك. لك يا سند، تفيه على منظرك من بين الرجال. يعني ما بتجيبها لتصير بطل جمهورية؟ كل اللي عندهم غسالات اوتوماتيك هلا ابطال بالجمهورية. طيب شو بعمل؟ هذا الراتب وانت بتعرفه يا دوب يكفي اكل وشرب واجار بيت. شلون بدي اجيب فيه غسالة اوتوماتيك؟ طيب بدي ضل لإيمتى تحت راتب الوظيفة؟ والله الإنسان الفاشل ما حدا بيعبره، حتى أهله، حتى مرته. وانت فاشل يا سند، وجبان وخرطي كمان. والفاشل بضل فاشل، لأنه النجاح يعني إنه يكون معك مصاري، ساعتها بس العالم بتعبرك وبتحترمك. وقسما بالله العظيم الحياة معها ما بقى تنطق يا زلمة. لك رح طق. طول بالك، كل شيء له حل، المهم تروق وتهدى. اهدى؟ لك شو عم تحكي انت يا زلمة؟ كيف بدي اهدى؟ طلقها. لك شو طلقها؟ كاتبة علي 5 مليون، كيف بدي طلقها؟ لا والأنكى من هيك معلم، حاملة صار لها 3 شهور، يعني إذا قمت ضربتها هلا بيسقط الولد، شو أعمل؟ بتعرف؟ امبارح جرستها هيك من شعرها، قلت لها عدولك، والله العظيم بس تخلفي لأفقعك قتلة نصها للموت، بتعرف شو قالت لي؟ حبيبي بكره إذا خلفت وضربتني بينشف حليبي وببطل الببو يرضع. لك لك شو بدي ساوي؟ بدي ضل استناها لحتى تخلف الولد وتفطمه لحتى ارفعها شي 100 كف على وجهها؟ طول بالك، انت ايدك فاروطيه، كمان بينخاف هلا تضربها تقوم تسقط الولد. لك يا اخي ما عاد فيني من شان الله، بدي نتفها باسناني، لك بدي فرغ هالحصر اللي جواتي، رح طق من العصبية، شو ساوي؟ اخي ما عاد فيني، خلص ما عاد فيني، انا بدي اضربها قبل ما تخلف. يا اخي روق، طول بالك، شو بنا؟ خلص الا ما يلتقى حل، خلص شو بنا؟ خلص وحياتك عندي انا. بدخيلك من وين اجاني التهاب الاربطه هاد؟ والله بكير. الله يلعن هالعمر. هي بتتجوز واحد فاشل هيك حظها. يا انسه، اذا كثير متضايقة فيك تبزقي بوشي، فيكي تضربيني، فيك تعملي بدك اياه. وينك؟ معلم، اذا كثير معصب فيك تاخذني كفين على كيف كيفك. ها حل عنا يا احسن، ما دعوسك هلا. لك دعوسني، عجقني بايديك برجليك، انا جاهز اعمل لك بخدامتك. بدك مشفى مجانين، روح عن وشي. يا اخي اعمل لك، بدي كفين، بدي اخدمك انا. شو انت امتى بدك تتعلمي؟ خير استاذ، شو في؟ شوفي انت، شوفي براسك، ما تركزي على شغلك. ما في ورقة بالملف الا بدها مراجعه. بسيطة استاذ، هلا براجعهم. لك شو بسيطة؟ هي مو اول مرة يا انسه، خلص بكفي، حلك تتعلمي بقى، والا رح ارميكي بالشارع، مفهوم؟ مفهوم. تفضلي. انت وياه حاوني على مكتبك. هدي هدي حالك، هدي حالك. الله يلعنه ما اسفله. معقول يبهدلك قدام العالم هيك؟ يعني شو عم اذا غلطتي ما بيغلط هو يعني؟ عجبك شو عمل؟ لانه واحد تافه وحقير، برات المديرية حقه فرنكين ونص، بس بيجي هون بيعمل ابو زيد على معترين اللي ما لهم ظهر. فكرك انا لو الي ظهر كنت سكتت له؟ ايه والله والله كنت. انت مين؟ وشو عم تعمل هون؟ انا جاي لهون بس مشان ساعدك. كيف بدك تساعدني؟ ها افترضي انه انا قمت بهدلتك قدام كل هالعالم، شو بتعملي؟ ايه والله بنتفك تنتيف. حلو، بس لانه المدير هو اللي بهدلك، ولانه انت خايفة على الوظيفة وخايفة ما يقلعك، ما استرجيتي تحكي وبلعتيها وسكتي، مزبوط؟ مزبوط. طيب فرضا فرضا هذا المدير ضل يبهدلك على الطالعه والنازله وانت تسكتي، وكل يوم يمسح بكرامتك الارض وانت ما تحكي ولا حرف، وكل يوم يهددك بالتقليع وانت بالعه وساكته ونايمه على الجرح، بالاخر شو بده يصير؟ بتطلع بجسمك، يا بيطلع معك عصبي، يا بصير معك سكري، يا بصير معك ضغط شرياني، يا بصير معك مرض القلب لا سمح الله. معلومك التعصيب سبب كل علة وكل مرض. بعدين شو أهم شيء عند الموظف المعتر؟ مو كرامته، وهن بضلوا يبعزقوا له إياها. جاوبيني. مزبوط كلامك مزبوط. طيب قل لي كيف بدك تساعدني؟ أنا بدي فرغ التعصيب اللي عندك، بس مو بالمدير، فيني أنا. هيك من ميل بتكوني ارتحتي وفشيتي خلقك، ومن ميل تاني بتكوني كسبتي وظيفتك وما تقلعتي. قومي تعي اضربيني، قومي. يعني اضربك عن جد؟ ولك ايه عن جد عن جد، لك بدك تبوسيني؟ وانت شو بيطلع لك اذا انا ضربتك؟ رح اخذ منك على كل كف 50 ليرة. طيب وبركي ضربتك وما ارتحت. يا ستي ضلك اضربي وبزقي ورفسي لحتى ترتاحي. قد ايه بيطلع المبلغ بالاخر؟ قد ما طلع ما راح يطلع قد حق علبة دواء تبع مهدئ الاعصاب. قومي تعالي، قومي تعالي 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 اضربي. قال لي هيك بتفشي الخلق؟ اضربي اضربي، عبي ايدك عن جد فشي خلقك. طب شو ذنبك انت لحتى انا اضربك؟ لك يا اختي انت ما دخلك، انا هي شغلتي، انا بدبر حالي. طيب احذري شو؟ شو اسمه هذا المدير تبعك؟ عادل. طيب تخيلي انه انا عادل وفت لعندك على المكتب هلا وعم بهدلك. ولك انت موظفة غبية، حرام كل فرنك عم تاخديه. لك خلاص يا واطي، انا لسانك بشيله يا عقل يا حيوان يا منحط. والله لشيلك من الوظيفة وكبك بالشارع كبة كلب. لك فجرت يا عادل، الزفت انت وغيرك تشيلني من الوظيفة يا حيوان. لك انت شرشوح ومنحط وحقير وواطي، وانا رح ضل بالوظيفة لحتى سكر حق البيت اللي اشتروه اهلي غصب عنك وعن اللي دعمك يا واطي يا حقير. لك انت مو عرفان هالكم 2000 اللي عم باخذهم اخر الشهر كم واحد عم يستنوهم بالبيت يا حقير يا واطي يا ابن المزبلة يا ابن الرصيف يا ابن الشوارع. ارتحتي كأنه ما؟ والله ارتحت، الله يريحك. حسيت اني انتقمت لكرامتي من هالحقير عادل. قلي هلا قديش طلع لك معي؟ يعني بيطلع لي معك 200 ليرة، مع انك ضربتيني بما قيمته 600، واذا ما ارتحتي ما بدي اياهم، معلش. لا بالعكس، هدول ال 200 طالعين من قلبي ومن خاطري، على قولتك اذا بدي اشتري علبة دواء رح احط اكثر من 200 ليرة. عن جد شكرا. ولا يهمك، السلام عليكم. لحظة لحظة، حتى أكون مرتاحة أكثر، خذ هي 50 ليرة، اطلع لبرا يا عادل الزفت. يعطيك العافية. عم بقول لك ماني فايت لجوا عند الدكتور، فوتي لحالك. طيب شو في إذا فتت معي يعني؟ خلص خلصنا بقى، ماني فايت يعني ماني فايت. بتفوتي بتصوري ايدك وبتنقبري جوا، بتطلعي بتلاقيني عم بستناكي هون، مو ناقصين حرق اعصابي جوا، وخاصة يا حبيبي اذا قال لي الدكتور معك بنت، ساعتها اقسم بالله لكسر الايكو على راسك وراسه جوا. طيب يا رجال شو الشغلة بايدي يعني؟ لا بايدي انا، بايدي انا. 9 بنات، الله لا يوفقك، 9 بنات، مو بنت ولا تنتين، 9، وكلهم مني. ها مو مني، مني. يعطيك العافية دكتور. تفضلوا. تفضلي. السلام عليكم. وعليكم السلام. والله معك حق، 9 بنات والله بيكسروا الظهر وبيعصبوا الواحد، بس ان شاء الله هلا بتصور وبيطلع معها صبي. ان شاء الله يا رب. اخي حتى لو ما طلع معها صبي حرام تضربها، بتسقط بعدين. كم مين بدي اضرب؟ مارجريت تاتشر ولا صغرى؟ لك لا اضربني انا، ياكني قد الشنتير قدامها. ايوه حرام تضربها تكسب خطيتها، بتقوم بتسقط بعدين. بعرف 9 بنات بيعصبوا، بس انا جاهز، باخذ منك على 4 كفوف 200 ليرة، لانه حاسك اذا عصبت وما ضربت بدك تنجلط وياخذوك على المشفى دغري. اي والله. بنت العاشرة، البنت العاشرة يا صبحية، الله لا يوفقك. البنت العاشرة. معلم شو كنا عم نحكي؟ خلصني 4 كفوف، قديش قلت لي؟ 200 ليرة. هات مسيك وخلصني مشان الله مسيك. البنت العاشرة، ولك البنت العاشرة، البنت العاشرة، البنت العاشرة. معلم خلص صاروا 4. مسيك هي 200 ليرة بدي مدك، مسيك لك. ينزع صباحك يا صبحية، ما فرحتيني ولا بولد واحد يا صبحية. خير شوفي، ليش اصرخ بالعيادة؟ شوفي ولا شيء، عم نحتفل بالبنت العاشرة، تضرب انت وهيك جهاز ايكو من وين جايبه؟ من انت عاجب انت. يا اخي بوسك مشان الله رح يموتوا. يا اخي صار ساعة عم تحكي معه، صوتك ما برد. روق روق روق. قد ايه النطحة؟ 300. انا هلا خذ نفس. صحة صحة صحة. خمسة. يا رب استعنا بالشقة بالله. إن شاء الله لا تواخذني، يمكن وجعتك. ولا يهمك ولا يهمك يا خال، شغلتنا. إن شاء الله تواخذني، فرج الهموم أنت. شو بدي أقول لك؟ أنا كل شهر بجيب مرتي لعند هذا البطيخ الدكتور اللي ملقح جوا. ايه مشان تتعاين عنده. في مجال أشوفك الشهر الجاي هون؟ على راسي من عيوني، إذا ضليت طيب أبشر يا طيب. السلام عليكم. الله معك. ليش طهرنا الولد وما عزمنا حماتي؟ ضلت مرتي الزن فوق راسي لحتى حرجت عند اهلها وتركت لي الولد وعمره 3 شهور. ولك انا شو بدي اعمل؟ شلون بدي ربي الولد؟ ولك انا شو عرفني بتربية الولاد؟ اخ، الله لا يوفقك يا حماتي. ولك شو بدي اعمل لك لحتى تنبسطي؟ ولك طهر لك الولد مرة تانية؟ إيه، طول بالك، طول بالك، ما بدي اطول بالك. ولك شو طول بالي؟ امبارحة راسي صار مثل طنجرة الضغط، وما حسيت حالي الا هون في المستشفى. آه، رح طق، رح موت، ولك بدي فيش خلقي. قديش قلت لي بتاخد على الكف؟ ها ها، أنا باخد على الكف 50، على النطحة 200، وعلى اللبطة 100. ها ها، هي 500 على الحساب، بس إذا تميت مزعوج وخلقي طالع فيني مدد العقد؟ ايه فيك تمدد، بس بدك تدفع 100 ليرة بدل شهر إضافي. ها؟ ايه لك طول بالك، مو هون هلا بتلم الدنيا علينا. ها. حزير شو؟ بالحمام أحسن. فكها لهي ضيق ضيق. يلا. ايوه. ايدك. ثواني، تعال. يلا. عملك عملك، هي شحاطة. هات ايدك هي. ايوه. هي سكرها على الاخر. ها. على مهلك. بسم الله. يا المناخ يا آه آه، الله لا يوفقك. أوه، هيك الواحد روق. يا سلام، حاسس ما ضل فيني شيء. طبت. إذا سأل عني الدكتور قال له طب ما عاد في شيء، صار مثل الحصان. خبرتني عنك رفيقتي اللي شفتها هي وجوزها بالعيادة. أهلا وسهلا. أنا كتير تعبانة، نفسيتي كتير تعبانة، ماتوا أهلي، تهجرت وتشنططت وانخطفت وتبهدلت، ما بعرف شو بدي أساوي. اجيت لعندك بركي بتساعدني، ما إلي غيرك. الله بيرحمهم، إن شاء الله بصير خير. بس أنا ما بدي أضربك كفوف ولا بكوسة. ما في مشكلة، أنت اللي بريحك اعمليه، أنا ما عندي أي مانع. أنا بس بدي شد شعرك وعضك، وقد ما بدك بعطيك فرق المصاري. ولا يهمك، شرفي. أهلين جار. أهلين جار، كيفك؟ أهلين، شو مو على أساس خلصت بطولة؟ اتركني بهمي يا جار، اتركني بهمي. أيوه بددوه يعني؟ بعدين مين عمل فيك هيك ها؟ مشان الله حل عني جار. لك شو باك لك جار؟ ليكون متقاتل انت وهذا الملاكم سعيد حميد، نسيم صليح، ما بعرف صلاح. نسيم حميد، نسيم حميد جار. ايوه. يخزي العين عنك، صرت تفهم بالملاكمة كمان؟ والله من جيرتك لك جار، من جيرتك تعلمنا وزن الذبابة، وزن الثقيل، وزن الخفيف، ووزن الريشة، ووزن الفيشة. يعني ان شاء الله. يا الله شو هذا؟ شو صاير لك يا رجال؟ لك ببطولة الجمهورية ما صار فيك كل هالقد؟ لو هاجمين عليك جمهور الاتحاد وجمهور الكرامة ما كان أذوك كل هالقد. قلي حبيبي، لك قلي كنت بشي معركة؟ ولك ايه، ليكي ليكي ليكي. شو هاد؟ من لك هالمصاري؟ بهاليومين رح اشتري لك الغسالة الاوتوماتيك وبراد وفرن غاز، وبعد فترة ان شاء الله رح اشتري لك بيت ملك، كل شي مشي حاله. لك شو فائدة المصاري وشو فائدة الشغل إذا أنت كلك معطوب؟ تعي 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 تعي، تعي امسحي لي هون محل العضة، تعي حطي لي الثلجة. خرب بيت قلبها العانس، عضتني عضة ذبحتني ذبح. لك كل الأكل اللي أكلته كل النهار بكوم وهي العضة بكوم. حاج حاج حاج، لك حاج فهميني. آخ يا أمي. ولك أنت مين عم يعضك ومين عم يقتلك كل هالقتل؟ الله فرجع علينا يا فهمية، وبكرة بدي أسس شركة، بدي إياك تنزلي على جريدة تبع شي هيك إعلانات وما إعلانات، حطي لي إعلان بعنوان يلزمنا شباب يتمتعون ببنية جسمانية قوية للعمل في شركة محترمة، والأجر مغري، والدوام حر، وبتحطي تحت رقم تليفوني. ايه طول بالك طول بالك، وكمان بدك شباب يشتغلوا عندك، عطال بطال وبتجيني مورم وبدك تعمل لي مشاريع. أنا بفرجيكي بكرة شو بدي ساوي. دقيقة بس لنشوف. ألو؟ أيوة مين؟ أهلين. لا معقول انساكي؟ شاي عضة بتنتسى؟ والله لهلا عم توجعني، ذبحتني ذبح. ايه تكرم عينك، جلسة وتنتين وثلاثة. مين هو؟ ايه؟ ايه ورفيقتك شو عليه؟ بصير. ايه وين؟ يعني شو بروح انا على مشفى التوليد بسألهم وين فلانة؟ ايه ايه خلص، لا فهمت فهمت خلص. تكرم عينك، ولو معقول نغلي عليها؟ لا انت زبونتنا، لا رح راعيها وريحها على الاخر. اهلين اهلين، الله معك الله معك. والله فرجت يا فهمية، الزبون صار يجر زبون والجلسة تجر جلسة. سند، شو قصة هي الجلسات؟ والله والله إذا بعرف إنك عم تشتغل بالحرام. معقولة أنت؟ أنا بدي أشتغل هيك شغلة؟ وحياة عينك لروقك ولفهمك كل شيء، بس مو هلا، بكرة. وقبل كل شيء من على بكرة الصبح بتنزلي بتحطي لي الإعلان بالجريدة. مرحبا. أنت سند؟ ايه. قلت لك رفيقتك قديش؟ قالت لي شد الشعر والعظم مسموح، صح؟ مسموح، بس لوين اخذتيني؟ بس فهميني لوين نروح؟ بس قولي. يخزي العين يخزي العين، شو هالجو الملائكي هذا؟ كأنك انت بتحبي الاولاد، ها؟ أنا اللي بحب الأولاد، لك أنا بموت بالأولاد، لك أنا بعشق الأولاد. 7 سنين وأنا شغلتي وعملتي أنا بس ولد النسوان واهتم بأولادهم، وأنا محرومة الأولاد 7 سنين. بتعرف أنا شو عم ساوي؟ أنا عم بتعالج لجيب شقفة ولد والله ما طعمني. 7 سنين، بتعرف شو يعني 7 سنين؟ أنا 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 7 سنين أنا عم عاني بدي ولد. 7 سنين، بتعرف شو يعني 7 سنين؟ ثواني بس، عمري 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 عمري. مو تعضي يا اختي، مو تعضي. هي قالت لي في عطشة، في لك في عض، بس مو محل ما هي عضتني، عضي هون. طيب طيب طيب. الو الو، اهلا. لك اهلين اهلين، اهلا وسهلا. محروق قلبي. انا نفسي، انا نفسي. ايه اولاد. شو؟ اخ على عين. ايه في اذا بدك. في بوكس. ما بدك؟ طيب فينا عض، فينا رفس، فينا. لك شو بدك يا اخي؟ ليش بتصير فيني؟ تبزيق تبزيق مثل ما بدك. وين؟ وين؟ أنو ساعة؟ أنو ساعة؟ يلا okay، يعطيك العافية، الله معك. هيك. الله معك. لك أنا بدي ولد. بعرف. بدي ولد. أنا ما بدي غير بس ولد واحد، ولد واحد يا ربي، ولد واحد. بيضة وطرية للأفندية، استوى اللوز يا بي، لك تفيه على العيشة، تفيه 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 وكمان تفيه. كيلو العدس ب 120 ليرة، وكيلو البرغل 90 ليرة، وصحن سلطة بكلف 150 ليرة، ربطة خبز وكاسة شاي صرنا دافعين 500 ليرة، وشو أكلنا مجدرة. تفيه وميت تفيه. وين الحكومة لتشوف الغلا؟ ولا الحكومة ما بتاكل مجدرة؟ معهم حق، ما يعرفوا انه حق طنجرة مجدرة ما عم نطالع. دخلك قديش بدي اشتغل لطعمي اولادي مشاوي؟ نص قرن من الزمان ولا ما بتسوى لنا المشاوي؟ اتفي انكتم ولا حرف. لا تجرب تهديني عمي، خليني طالع اللي بقلبي، خليني روح عن نفسي شوي، والا قسما عظما بلبسك حلة العرنيصة. ايوه، وين الحكومة؟ طبخة اللوبيا بزيت بتكلف 600 ورقة، وقطرميز المكدوس 1500 ورقة، ومرطبان المعود شبر إلا 10 سنتي ب 400 ليرة. وينها؟ الحكومة؟ لا، المصاري وينها؟ فيك تقلي وينها وشلون بدي اجيبها؟ يا عم بس المصاري يعني ما بتكون هون بهي الحارات. لك وين؟ بمزبيلات؟ ولا اشحط عربية العرانيز لشارع السفارات أو الشيراتون أو ال UN لطعمي ولادي مشاوي؟ لك تفي تفي ليخلص نفسي، تفي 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 تفي. الحمد لله على كل شيء، ماشي الحال. محقون يا أخي، محقون محقون، وشاعر بأنه راسي عم يغلي مثل طنجرة البخار. بس الحمد لله هلا ارتحت. تعرف من زمان كتير كنت حابب اني تف بوشي واحد من هدول اللي بيرفعوا الاسعار على الطالعه والنازله ويلي بيستغلوا الازمات، بس مالي مسترجي. هلا انت ريحتني، كتر خيرك. وهلا قلي شو بتأمر، شو بتأمر، كم عرنوس بدك؟ والله يا عم انت كانت شغلتك بسيطة يعني، لا شد شعر لا عضة لا رفسي لا لبطة. شو بدي اقول لك؟ والله مستحي اخذ منك، خلص مسامح. أعوذ بالله، ما بيصير. أنا مشارط حالي إنه تف بالوش بس، ويلي أوله شرط آخره سلامة. تفضل عمي، هذا حقك، أرجوك لا تخجلني. روق عمي روق، والله ما محرزة ما بدها، بس يعني فيك تخدمني إذا بتعملي دعاية بين رفقاتك هدول صحابين العربيات، وقتها بيكون كتر الله خيرك. سلام. ما قلت لي يا مزوق يا آدمي، بلا صغرى، شو الاسم الكريم؟ ملطشة، مفشة، مفرج هموم، مريح صدور، طبيب دماغ، شو ما بدك. شي شو حكينا؟ يا.